تلبس شي حاجة نلبس لها ونقادها وتقول لي يا ماما كي جيت يا ماما. كنقول لها بنتي زوينة وانا ما شايفاهاش، والله ما عمري شفت بنتي. نجاح، واش كتشوفوا شي نجاح؟ انا راه كلشي كنشوفو بيضا عباد الله، راه ما تنشوف حتى شي حاجه، حتى حاجة ما تنشوفها. كنسمع غير الاصوات وكنسمع غير مزيان. دابا انا شحال قدي السي الاستاذ، شحال قدي غنجي انايا نتبع العلاج؟ قولي يا اللي انت تتشوف بعينيك ومتع مع وليداتك. الله تعالى وبركاته. أنا سميتي سناء، سناء مفاسي. أنا درت عملية، صاحبة العملية، أول عملية زرع القرنية بمدينة وجدة، مستشفى CHU هي أنا. القصة نتاعي هي صرالي مشكل في عيني، كان عندي الحريق في العين تاعي اليسرى. من بعد توجهت للدكتور، قال لي راه القرنية جرحات، خاصك تمشي على الشيخ زايد، عطاني البرا. من بعد اتجهت للشيخ زايد وقال لي الدكتور نسبة النجاح تقريبا 100%، ولكن خاصنا تنهبطو ال tension تاع العين. المهم قال لي هذاك الطبيب هذا اللي في وجدة، قال لي خاصك ترجعي لعندي. من رجعت لعندو قال لي شنو قال لك اللي في الرباط؟ قلت له شنو قال لي، شنو قال لي؟ قال لي جلسي جلسي في الكرسي. جلست، قلب لي عينيا، وقفت ولا عاوتاني قال لي جلسي جلسي، بحال نزلت عليه شي فكره. ومن بقى يشوف قال لي شوفي هاد العين اليمنى، العين اليمنى مشات بقات صالحه، اصلا هو كان السبب فيها باش انها طردقت ليا. دار لي عملية tension وخرجت من ال bloc عين مطردقه موراجي، ولدرجه انني عاونوني غير المحسنين الاصدقاء نتاعي حافظه القران، هما اللي عاونوني باش انني مشيت عند الدكتور البناني وعطاني واحد القطرات باش يجيبوهم لي مليليه. وقال الاخ ديالي، قال خويا، قال له انا ما نقدرش نتحمل المسؤولية نتاع واحد الطبيب اخر دارها. هو دار له هذا المشكل لان العين راه دم دم، لدرجة انني الشعر ديالي قطعوا لي، يعني نقصت بالشعر ديالي بالحريق والالم. من بعد قال لي صافي ما بقاتش صالحه، وانا سكت ما هضرتش على هاد العين، ما عرفتش السبب ديالها. ليومنا هذا ما عرفتش شنو جاري فيها، ما قدرتش نهضر، ما كاينش اللي يقول لي، ما يعني ما قدرتش. قالوا لي دارنا خاصك تهضري، ما وخوتي خاصك تهضري عليها وكلشي. انا ما جاني خوف، ما صافي سكت. من بعد وليت لعندو على هاد العين. المهم انا كما قلت لكم نكمل لكم، قال لي هاد العين ما بقات صالحه، نقلعوا منها القرنيه ديالها وراها زينة وغادي تبقاي تشوفي مراية ان شاء الله. انا بقيت مترده، مشيت للدار ومترده مترده. المهم توكلت على الله. انا على بنتي درتها، على بنتي خليت بنتي عندها 7 شهور و كنت كنشوف، كنت كنتخيل ماشي كيما دابا، كنشوف السما زرقاء، كنشوف الخيالات، الناس غاديين جايين، نشوف بنتي كتدش حدايا. يعني الحمد لله واحد النعمة بسيطة ولكن فرحانة بها. هو طفالي كل خلاني عايشه في ضباب، ماشي ضباب، لو كان غير ضباب نقول ضباب، خلاني عايشه في ثلج، يعني ما نعرف لا الليل لا النهار، لا الصباح لا الليل، لا ضوء شاعل ولا ضوء طافي، كنشوف كل شيء ثلج. نفسيتي مرضات، انا دمرت نفسيتي ومرضت نفسيتي بزاف. دار لي العملية وطلعوني ال service، جابوا لا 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 لا، دار معايا بحال استجواب قبل العمليه. قال لي شكون دار لك هذه العملية وشكون هو، تيقولها لي في ال bloc. من بعد طلعوني لل service وانا فاصمه في عيني. امنيتي انني غنشوف، فرحانة درت العملية غنشوف. من قلعوا لي الفاصمه لقيت راسي ما شفت حاجه. مشيت عنده، داوني عنده باش يدير لي الفحص، ما قال لي دوك تصفى غدا. هبطوا ال bloc، هبطوني ال bloc هو ما كاينش، هبطوني يا الاطباء اللي معاه، هما التلاميذ تاوعو هما اللي داروا لي واحد الحدة في عيني. بقاو يديروا واحد ال tuyau في عيني لداخل، وانا كنغوت لا بنج لا والو. كنغوت ربي اللي خلقني. طلعوني لل service عاوتاني، بقات بديك المعاناه 3 ايام وهبطوني لل bloc، عاوتاني نفس المعاناه، عاوتاني خرجوني، قعدت 3 ايام ولا شحال. عيطوا على الزوج نتاعي، قالوا له جيبها، علاش؟ بغينا نديروا لها الاجراء. ها كيفاش مشيت، هبطوني عاوتاني، داروا لها عاوتاني ديك العذاب الاليم في ال bloc، لدرجة وليت قلبي تيضرب بالخوف ملي تسمع ال bloc ودايني في ال chariot، تنحس براسي راني غادي نتعذب، ما غاديش نداوي، غادي نتعذب، انا ما غاديش نداوي. موراها بقيت كنمشي لعندو، تيعطيني غير تقطيره نتاع Zolamone تاع ال tension وصافي، وما عندك والو، ما عندك حتى شي حاجه. اودي الخيوطه اللي في العين ما ماشي دابا، ما مازال ماشي دابا، ماشي مشكله، ماشي هادي، غير بحال في المهم ماشي. وانا الحريق تيتقطع فيا في راسي وفي عيني. المحسنين عاونوني، الله يجازيهم بخير. جيت هنا للرباط بلا ذكر الاسم. الطبيب قال لي بلي عندك الامل باش تشوفي، ولكن خاصني نتبع كل 15 يوم، خاصني نجي كل 15 يوم، خاصني 30 الف تاع ال visite و20 الف باش ندير les lentilles، باش دابا ملي كنغمض عيني تيضربني الضو في العين ديالي، ما كنقدرش، الالم الشديد، وخصني لا حليتها تبقى هكا محلولة ولا بلعتها تبقى هكا مبلعه، تنبلعها انا وتنحلها انايا. دابا تنشد في عيني هكا باش تنحلها. يعني خاصني كل 15 يوم نجي هنا، نجي للرباط 150 الف، يعني 40 الف aller-retour و50 الف ما بين ال visite و la lentille وما ناكل وما هادي، يعني راه مصاريف. عاونوني الناس، ماشي مرة، ماشي جوج، ماشي ثلاثة، ولكن انا وليت كنحشم نقول الناس عاونوني، لان هادشي العلاج ديالي طويل. باش نجي للرباط راه عندي كان الرباط ولا عندي كالحلم، كنبقى نصلي ونسجد: يا ربي، يا ربي تجيب لي باش نمشي للرباط، يا ربي تجيب لي تعاوني باش نمشي للرباط. يعني الرباط يعني شي يعني بسيطة بالنسبة لكم، ولكن أنا راه عندي كي حاجة كبيرة بزاف، يعني ربي اللي عالم الظروف ديالي باش نتعالج. أنا دابا الطبيبة قلت لي ما غاديش نقدر نكمل العلاج، وتبغي غتركب لي les lentilles في عيني باش مبقاش توجعني، ولكن قلت لها لا دكتورة، ما غاديش نقدر نكمل العلاج، يعني في الظروف المادية ما عنديش باش نكمل العلاج عندك دكتورة. عطاتني شي طقاطة من عندها، اما الدواء الاخر مازال marqué في الوراق، مازال ما شريتوش. والله ما درتو. البارح شريت، درت الدواء اللي عطاتني، والشي الاخر والله ما درتو، حيت ربي اللي عالم الظروف نتاعي. هاد الطبيب هذا راه عدمني، هاد الطبيب هذا راه عدمني نفسيا وكل شيء. دابا انا هو راه مهني، هو راه مهني، ولكن انا دابا تندبر باش تنجي للرباط باش نفوت، وهو اللي خصو يتكلف لي بهاد المصاريف، هو اللي خصو يعوضني على هادشي اللي دار ليا، هادشي اللي دارو لي هو اللي خاصو يعوض الخسارة ديالو. هو مين شاف عندي ال tension العينين يقول لي ما مين شايف عندي، انا عندي ال tension، انا عندي tension، يقول لا لا لا، ما نفتحلكش، ماشي يدير الشهرة انا مسبتي، ويكتب اول عملية نجحت مدينة وجده زرع القرنيه. واش دابا كيبان لكم النجاح؟ واش كتشوفوا شي نجاح؟ انا راه كلشي كنشوفو بيضا عباد الله، انا ما تنشوف حتى شي حاجه، حتى حاجة ما تنشوفها، كنسمع غير الاصوات وكنسمع غير اقدام، ما تنشوف حتى شي حاجه، والو والو، حتى حاجه، وكنبقى غير داك الخيال، داك الخيال، ورحمة الله عليه. بعدا نشوف غير بنتي حدايا، غير الخيال ديالها، شوف غير الناس خيالهم، ولا هاد المعاناة. خسر عليا بنتك، بنتك هي عينيك. كيفاش بنتي عينيا وانا ما كنشوفش بنتي؟ بنتي ما تلبس شي حاجة نلبس لها ونقادها وتقول لي يا ماما كي جيت يا ماما، كنقول لها بنتي زوينة وانا ما شايفاهاش. والله ما عمري شفت بنتي، اقسم بالله ما عمري شفت بنتي تا الخيال ديالها، وما متصوراش بالليل غادي تكبر بنتي وما عمري ما غنشوفها، ما متصوراهاش. هو حكم دار لي هاد عدمني وانا ما عمري ما نشوف بنتي. حرام عليه، انا كنقول هاد المنبر حرام عليه، حرام عليه، خليني نشوف غير داك الخيال. وتا الا مشى نقول ربي الحمد لله، الله العاطي المانع، اذا اراد شيئا كن فيكون. ولكن ما يعدمنيش، كانش فيا شوية الحريق ناكل غير des calmants نكون مزيان. دابا انا شحال قدي السي الاستاذ، شحال قدي غنجي انايا نتبع العلاج؟ قولي يا اللي انت تتشوف بعينيك ومتع مع وليداتك، وانا حرمتيني من داك التخيل. علاش تدى عليا؟ انت اب وعندك ولادك وتدى عليا انايا وتخليني بنتي ما كنشوفهاش، ما عمري شفت الضحكة ديالها، كنتلمسها غير بيديا. علاش؟ وما عنديش حتى باش نداوي، وانت عارف المعاناة نتاعي، نتايا راك عارف بلي ما عنديش، وعارف بلي الظروف ديالي اللي كنمر بها، عارف كل شيء، عارف كل شيء. تنطلبك حتى الدواء تاع ال tension، تنقول لك يا دكتور راه ما عنديش، عطيني الدواء ال tension. انت عارف كل شيء. وملي نهز ال service حتى من الدواء يمركيو ليا وكيحطوا ليا السي الاستاذ فوق الطابله، جيبي هاد، قال لك الاستاذ جيبي هاد الدواء، جيبي هاد الدواء. ما قدرتيش، كون طلبتي السماحة مني وقلتي لي سمحي لي راني غلطت وما قصدتش بيها، غنسامحك وغنقول الحمد لله، وتكلف لي بالعالم باللي راني نعاني به، ما غادي نقول لك انت سمحتي فيا، رميتيني كي شي حيوان، تعلمتي فيا ونجحتي وديتي الشهرة. راه حرام عليك، راه شي ما يدوم، راه الشهرة ما تدوم ولا الفلوس ما يدوموش، راه ما يدوم والو، راه يدوم غير العمل الصالح مع ربي سبحانه. ونقول لك حاجة، راني انا ما نشوفش في الدنيا، عميتيني وتعديتي عليا، عين طردقتيها ليا، عين ولات هكا شوهتي لي عيني وما هدرتش. ودابا خليتيني ما نشوف حتى حاجة بهاد العوينة، خليتيني نشوف غير الثلج، غير كتمشى على ربي، ما عارفاش فين راني، كنسمع غير سبحان راني في الحاسي، ما كنشوف حتى حاجة، ما نتمتع لا بسفر ولا حتى بحاجة. لما نمشي ما عندي كي الدار كي الزنقة، انا عندي كي الدار كي الزنقة، ما عنديش شي حاجة اخرى، ما عنديش تغيير الجو. انا انت غيرتيني الجو، انت غيرتيني الجو وعطيتيني النجاح، عطيتيني العصا البيضاء. لو كان غير شريتيها ليا نكون شوية، عطاوهاني غير المحسنين. يا كنت استاذ، الله يكثر خيرك، الله يكثر خيرك على هادشي اللي درتيه فيا، والله ما نسمح لك، انا راني والله ما نسمح لك على هادشي اللي درتيه فيا وخليتيني تندور من طبيب لطبيب، وتا طبيب ما زعم يقلع عليك الخيوط اللي داخل في العين، تا طبيب ما زعم يقلعهم. علاش؟ انت درتي خياطة اللي ما عمر شي طبيب يديرها، درتي لي عملية اللي ما عمر شي طبيب يديرها في حياته. وباش نولي نتخيل خاصني نطلب باش نجي للرباط. راجلي مسكين الحمد لله الخدمة نتاعو الحمد لله على قد الحال، ولكن حنا فينا الكريديات وربي راه عارف اللي كاين، ظروفنا صعيبة، اللهم لك الحمد. مرة يعطيني هو باش نجي ومرة ندبر انايا. راه لا اله الا الله محمد رسول الله، حسبي الله ونعم الوكيل. عذبتيني هاد العذاب كامل، ما كنتش متوقعه فيه. انا درت فيك النية ولا ما شتيني درويشه وما عنديش الفلوس وقلتي ندير فيها التجربة. هادشي ماشي معقول استاذ، والله ما معقول. وشوف اخوتي اللي كتسمعوا فيا، هادشي اللي قلتو كامل راه حقيقة وماشي كذوب. وانا تنطالب وتنطالب الجهات المعنية، وزارة الصحة والجهات المعنية، انها تتحرك في هذا الشيء نتاعي، انها تهضر في هذا الشيء نتاعي، لان هذا الشيء السكيت عن الحق شيطان اخرس. هضروا هذا الشيء، كنطالب الجهات المعنية باش يهضروا عن القضية ديالي. انا مستعدة لاي حاجة حيت ما كنكذبش، كنقول الحق والحق هو الحق. والله سبحانه وتعالى عالم عليا كنقول الحق. كنطالب كل هاد الخسارة اللي دارها ليا، كنطالب بالتعويض. هادشي اللي تيديروا لي، راني تنجي للرباط، راه بلا عالم باش تنجي وباش تنجي، وتنخلي بنتي وتنجي، وراه ربي اللي عالم بالظروف، ربي اللي عالم، ربي اللي عالم. بنتي مرة نخليها في دارنا، مرة نخليها مسكينه عند عجوز ديالي مسكينه. يعني معاناة كبيره، ماشي غير كيقولوا. انا كنقول لهم باللي هادشي راه انا راني مريضه نفسيا. يعني انا هادشي كنقول حسبي الله ونعم الوكيل. وواحد الحاجة كنقولها للناس اللي تيشوفوا فيا، انا دايرين النمرة تاع تليفون قزامه، قالوا لي قزامه كاينه المساعده، اللي بغى زعما يساعدني باش نجي هنايا وداك الشيء. ولكن شنو تلقى؟ انا محتاجه على الناس دعم نفسي، انا محتاجه غير ما يتصلوا قولوا لي غير الله يشافيك، ماشي ضروري انكم تعاونوني. دابا نتوما شحال من واحد تيصوني علينا وتيتفلى، وحنايا واش حنا وجوه التفليه؟ واش حنا وجوه التفليه والضحك؟ الله يجازيكم بخير، اللي بغى يعاوننا الله يجازيكم بخير، يكون حق والله حق. حنا محتاجينش تفليه، حنا ما نتفلاوش، راه ربي اللي عالم. وتنطالب من هذا اللي دار لي هذا الشيء، كنقول له انت غتحمل مسؤولية هذا الشيء، انت اللي غتحمل مسؤولية هذا الشيء اللي درتي لي كامل. وحسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. هذا ما نقول. انا ما بقيت نشوف حتى حاجة اخوتي، حتى حاجه، والو، ما تنشوف والو، انا ما كنشوف حتى حاجه، والو. مشيت بنادم عندي بحال ما كنشوفو كاع، كي كاين كي ما كاين، كي محطوط كي واقف، كي ما كنشوف حتى حاجه، ما كنتمتع حتى بحاجه. كنسمع غير صوت بنتي هو اللي كيخفف عليا، الضحكة تاعها والهضره تاعها هي اللي كتخفف عليا. ملي كنخرج الزنقة كنتصدم، كنلقى راسي مصدومه. الحمد لله، كنشكر خوتي، كنشكرك اختي، وكنشكر كاع الصحافه، كل اسم دون استثناء. الله يجازيكم بخير والله يعاونكم. قبل ما تخرجوا ما تنسوش abonnez معنا في la chaîne فانسبور وتتابعونا على المواقع التواصل الاجتماعي.